بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنبدأ سلسلة جديدة من الفيديوهات بتاعتنا، وهي السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو الكحة بتطول دي. تطويل الكحة. ده هيبقى عبارة عن شوية فيديوهات، كم فيديو كده هنعملهم، حوالي 10 فيديوهات مثلا. كل فيديو هنتكلم فيه عن نقطة تتعلق بالسعال المزمن، مرة الأسباب، مرة الأعراض، مرة الحاجات اللي بتزود، مرة الحاجات اللي بتقلل، مرة التشخيص، مرة العلاج، ويعني لحد ما نغطي موضوع السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو تطويل الكحة. بنقول كلمة السعال المزمن على السعال اللي بيستمر 8 أسابيع أو أطول في البالغين، أو 4 أسابيع أو أطول في الأطفال. يبقى بمجرد ما السعال أو الكحة فضلت 8 أسابيع في حد كبير، يبقى كده بقى اسمها إيه؟ كحة مزمنة أو سعال إيه؟ أو سعال مزمن. أو لو استمرت 4 أسابيع أو أكتر في طفل، يبقى كده بقى اسمها كحة مزمنة أو سعال إيه؟ مزمن. طبعا السعال ما بيقتصرش بس على الشعور بالضيق والكحة بس، لأن السعال المزمن ممكن يعمل إيه؟ يعني ممكن يؤدي إلى انقطاع النوم، يعني الإنسان اللي بيكح باستمرار ده ما بيعرفش ينام، دي أول حاجة. الحاجة التانية إصابة المريض بإيه؟ بالإجهاد، إصابة المريض بالإجهاد، ما هو مش نايم كويس، فبالتالي يبقى مجهد باستمرار. طيب الحالات بقى الشديدة من السعال المزمن ممكن تتسبب في إيه؟ في القيء، الإنسان يفضل يكح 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 لحد ما يرجع. دي حاجة. الحاجة التانية ممكن من كتر الكحة يضغط طبعا على الصدر، في يعني شبه يقطع الدم، فالإنسان يبتدي يحس بإيه؟ بالدوار من كتر إيه؟ الكحة. لا، ده اللي أكتر من كده كمان، ممكن شدة الكحة تكسر إيه؟ تكسر الضلوع، يعني تكسر ضلع من الضلوع. طيب يبقى سريعا كده، السعال المزمن ده عبارة عن سعال بيستمر 8 أسابيع أو أكتر في الكبار، أو 4 أسابيع في الأطفال. السعال المزمن الموضوع مش موضوع ضيق نفس ولا إيه ولا كحه وخلاص، لان السعال المزمن ممكن يؤدي لانقطاع النوم والاحساس بايه؟ واصابه المريض بالاجهاد او احساسه بالاجهاد. الحالات الشديده من السعال المزمن ممكن تسبب في القيء او الدوار او حتى كسر الضلوع. طيب على الرغم من ان تحديد المشكله الكامنه وراء الكحه المزمنه او السعال المزمن ممكن تبقى صعبه، غالبا اكتر الاسباب اللي بتعمل الكحه المزمنه دي استخدام التدخين، التبغ او غيره. يبقى اول حاجه التدخين، والتنقيط الانفي الخلفي اللي هو ايه؟ الافرازات اللي بتحصل خلف ايه؟ خلف الانف، والربو والارتجاع الحمضي بتاع اللي هو ما بين المعده والمريء. يبقى اشهر الحاجات اللي بتعمل الكحه المزمنه التدخين ايا كان نوعه، والتنقيط الانفي الخلفي اللي هي الافرازات الخلف انفيه دي، والربو والارتجاع ايه؟ والارتجاع الحمضي. طيب لحسن الحظ في العادي جدا جدا، او اللي اتشاف كتير جدا جدا، ان السعال المزمن ده او الكحه المزمنه دي بتختفي بمجرد التعامل مع السبب ايه؟ السبب الكامن في الكحه المزمنه. يعني لما يبقى في كحه مزمنه، بمجرد ما تعاملنا مع السبب بتاعها، فالكحه المزمنه بتختفي. خلص الفيديو بتاعنا، وده كان الفيديو الأولاني في موضوع الكحة المزمنة. إن شاء الله لنا كام فيديو تاني هنتكلم فيهم عن كل ما يتعلق بالكحة المزمنة. يا رب نكون أفدناكم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.